Salut, alors, جيت درك بعد ما درنا لو فيلوتي تاعنا تاع لا كاروت ودرنا لي كروتون او فور دونك جيت باش نديرو لا بريوش سالي او كامامبير. سي اون بريوش تجي نديرو في وسطها الكامامبير ونديرو توتور لا بريوش تجي بزاف شابه. هاد لا بريوش نبداو دابا باش نديرو لا بات تاعنا. Pour la pâte, نسحقو 500 g de farine, 25 g de lait en poudre, 25 g de sucre, une cuillère à café de sel, 80 g تاع الزبده طيه و 8 غرامات تاع لا لوفور شيميك بلوتو بولونجير اللي نشمخوها في الماء دافي. نبداو ديجا بلا لوفور بولونجير 8 غرامات نشمخوها في الماء دافي ونخلوها. عندنا هنايا و 300 غرام تاع الماء نسحقو باش نبلو به. عندنا هنا 500 غرام تاع لا فارين نديرو فوقها 25 غرام تاع الحليب تاع البودره، 25 غرام تاع السكر. بسم الله نبداو نخلطو. سي اون تري بون بريوش. هاد لا سي دي بتيت بريوش يجو هكذا لاصقين، دي بتيت بول دو 35 غرام يجو لاصقين في بعضهم توتو. هادوك لي بتيت بول كل واحد باش يحب يدير لا بارس تاعهم، شاكان لي غارني كيما يحب. كيما انا عندي دو بارس ديجا واجدين، عندي اون بارس تاع البولي كنطيب بولي بسكنجبير بالبصله يتو بالحشيش، وعندي اون بارس تاع لا فيون داشي. دونك هادوما اللي راح نبارسي بهم. تحبوا ديروا شكشوكه ديروا الداخل، تحبوا ديروا فروماج تحبوا ديروا طون فروماج كيما تحبوا. زيدوا اون كويير ا كافي دو سيل. دونك خلطنا 500 غرام فارينه، 25 غرام حليب تاع البودره، 25 غرام تاع السكر، ومغرفه مغرفه صغيره تاع القهوه تاع واش يسموه تاع الملح. فوالا هنا الخميره تاعنا راهي طلعت. فوالا نجو نزيدوها. شمخنا 8 غرام تاع الخميره، واللي عنده الخميره فريش يدير لا فريش. فوالا نخلطو مليح ونجو نضربوها ونزيدو دركا 300 غرام تاع الماء تياد. Bien sûr, nous faut toujours le test تاع الخميره. راني بلو كروشي، اللي يحب يعجن بيديه يعجن. ونجو نزيدو 80 غرام تاع الزبده. زبده دايبه دو بور مو.
نكملوا نعجنوها واحد 5 دقائق حتى تمرحها وتولي تتنحى من لي طابوا. ومن بعد نغلفوها بالسيلوفان ونخلوها 2 سوايع تخمر. الوغ راهي عجنت العجينه تاعنا، راهي اسو ديكور من البيتخا. نجو انا كيما العاده نشمخ ان ساشي دو كونجيلاسيون نحلو. اللي يحب فيلم اليمونتير يدير، واللي يحب ساشي دو كونجيلاسيون يدير ساشي دو كونجيلاسيون. الوغ اون بليس نشمخ يديا بالزيت. لو ساشي دو كونجيلاسيون نشمخوه بالزيت بيان سور. الوغ نشمخ يديا نحي الكروشي. فوالا ونخلو لاباط تاعنا تخمر 2 heures. فوالا اون بات كولونط. انا باش ما راهيش تلصق راني دايره الزيت في يديا راكم تشوفوا. فوالا هذيك لاباط تاعنا نسقموها بلا، نحطوها هكذا نربطوها بلا. نحطها دون ان بول ونخليها تخمر 2 سوايع. ابري 2 سوايع اون فا لا ديغازي، نديرو دي بتيت بول دو 35 غرام. ومن بعد هادوك لي بول نحلوهم ونديرو فيهم لا فارس اللي نحبو ونحطوهم ونغلفوهم ونحطوهم دون ان بلاطو تاع لو فور. فوالا سنيوه. ومن بعد نزيدو نخليهم يخمروا 40 دقيقه ونحطو باطة الكامونبير في الوسط. ومن بعد ندهنوهم بجون دوف مع فينيغر بالساميك ولا القهوه ولا الحليب، شويه سيزام من الفوق وندفعوهم يطلبوا سور 180 ولا 200 دوغري بين 15 و 20 دقيقه. فوالا الوغ بعد ما انا لا بريوش ديالي خليتها ساعه ونص تخمر. دونك دركا نشمخ يديا بالزيت et je vais la dégazer. Voilà. La dégazer. ما خليتهاش 2 سوايع، ديجا ساعة ونص كفاتها سوفيزامون باش خمرت. الوغ نشمخ يديا بالزيت. راهي éponge. فوالا راكم تشوفوا فيها. Je vais fariner le plan. نجيب ma balance et je vais former des boules. Là, je vais faire 40. Je ne vais pas faire 50. Bon, 40 grammes. نجي نحطها هنا. نكملو نديرو كامل لي بول. الوغ كيما قلت لكم هذه سي اون بريوش سالي او كومونبير. الوغ واش نجيبو؟ حبه اون بواط دو كومونبير دو بريفيرونس اللي تكون لا بواط تاعها هكذايا كوم سي تاع الحطب. فوالا اون فا لونطايي هكذا نجرحوها. باسكو الكومونبير حيطيب معاها
مع لا بريوش. مدار هانتوما نرجعو هادو وعلي دوسمون. فوالا هادو نجي نديرو لهم زيت الزيتون. هذا كامونبير نعاودو نرجعوه نحوه من الساشي ديالو، نرجعوه في البواتيي، نديرو له زيت الزيتون كيما الكامونبير كريي اللي درناه لا ديرنيير فوا. درنا كامونبير كريي في ان لايف، هذاك درناه وحده وهذا مع ان بريوش. فوالا راكم تشوفوا كيفاش راني دايره. درت زيت الزيتون، نزيدو نجيبو لو روماران، نديرو الروماران من الفوق. فوالا نشبعوه مليح بزيت الزيتون، ومن بعد كي طيب لا بريوش نزيدو شويه عسل من الفوق وشويه لي نوا. دونك فوالا هاوليك لي كوموندير تاعنا نحطوه في الوسط تاع لو بلاطو. فوالا كيما راكم تشوفوا جو ديباراسي سا باش نحلو الخبيزات تاعنا. درنا on a formé des boules de 35 grammes هانيك. درك نجو نحلوهم بالحلال et on va les farcer. انا هانيك لي فارس اللي عندي سي دي فارس كانوا في الكونجيلاتور. فوالا عندي لا فياند هاشي ايوا وعندي لو بولي هاشي طايب. دونك فوالا سالي معليش. الوغ نجيبو نديرو لا فارين اونو نحلو الخبيزات تاعنا. تحبوا ديروا تكتوكه، تحبوا كيما تحبوا نتوما نحلوهم. نجيبو شويه لا فارس ونجو نربطوهم هكذا، نعقدوهم كيما راكم تشوفوا، ونجو هكذا نسقمو لابول تاعنا. فوالا هايليك ونجو نحطوها هنا. راكم تشوفوا ما راكمش تشوفوا. نحطوها هنا في الصنيبه ليسونسيال، نغلقوها مليح. كما راكم تشوفوا ونحطوها هكذا في السنيوه، ندوروها كامل على الوسمو ديالنا ونديرو بولبا حتى نكملو. اون التير نديرو شويه دجاج شويه وسمو شويه دجاج شويه وسمو يا ربي شويه فيونداج كيما تحبوا نتوما واش يكون عندكم. Ça va être une bonne brioche, un bon pain brioché, voilà. Voilà. نسكموها نقفلو مليح برك من تحت، نقفلو فوق بيان فيرمي. هذا ما كان فوق بيان فيرمي. فوالا ونجو نحطوها نسقوها في خوتها. فوالا ونكملو لو تور. الوغ هامليك لا بريوش تاعنا رانا سقمناها ستفناها. يا ديفيرونت فارس، كاين بولي كاين اللحم. فوالا دوكا نديرو فينيغر بالساميك في الوسمو فوق البيض فوق لي جون دوف. فوالا ونجو اون فا ديجوني كامل الخبيزات تاعنا. بسم الله. انا ندير لو فينيغر بالساميك باش يدون une belle dorure. ابري كل واحد يستعمل الشيء اللي ما فيه يستعمل به. كاين اللي يدير واش يسموه
لي لو لي كاين يدير القهوه كافي نوار. فوالا كل واحد يدير كيما يساعدو الحال. فوالا كيما راكم تشوفوا. فوالا ونديرو لو سيزام من الفوق السمسم ونديرو واش يسموه، نديرو نخلوه يزيد يخمر 40 مينوت 30 à 40 minutes ومن بعد نفرنيوه à 180 ولا à 200 degrés pendant 15 à 20 minutes. Alors on a badigeonné كامل الوسمو ديالنا بالجون دوف. دوكا نجو نديرو من الفوق سيزام، اللي يحب لي غران دو بافو يدير لي غران دو بافو، اللي يحب السانوج يدير السانوج. نتوما واش تحبوا. ونخلوها تقعد 40 مينوت تزيد تخمر ولا 30 مينوت ومن بعد كي نفرنيوها à 200 ولا à 180 degrés pendant 15 à 20 minutes. ومن بعد تيكا كي نخرجوها نديرو شويه عسل فوق الكامامبير وشويه دي نوا. فوالا انا نحب بزاف السيزام في تو سكي بان. دونك هايليك ومن بعد نوريكم كي طيب نوريها لكم. سلام.